أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. سنة ولا نوم. له ما في السماوات. له ما في السماوات وما في الأرض. وما في الأرض. من ذا الذي يشفع. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات. وسع كرسيه السماوات والأرض. والأرض ولا يؤوده حفظهما. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.